يداني يداني يداني. واحد معه 4 مليار دولار وخيه قدهم. واحد نصاب، لحظة لحظة، واحد نص لحظة لحظة، واحد نصاب أخذ مني أنا 500 دولار وقت اللي أخذت خط تليفوني على أساس رعبون، وراحوا وما رجعوا. واحد معمر قصر وبوت 58 متر والناس حده جوعانين. بدك الناس ما تنتفض؟ وبعد شوي بروح بياخذ كروت سكن هو واولاده، وبيطلب من القاضي انه خيي بيجوا بس please بلا تصوير. بيستحي على دمه. بس ما هيدا الكلام، هيدا الكلام والله في شيء داني مزبوط. بس انا شو قلت لك؟ قلت لك الشيعي بده ينتفض على مرجعياته الشيعية اللي عم تسرقه، والسني بده ينتفض على مرجعياته السنية اللي عم تنصبه، وابن المتن على ابن المتن.